اولا واحد السلام عليكم، وتنحيو كاع المتتبعين اللي تيتابعونا. ودابا تتواجدوا في واحد المنطقه اللي هي المنطقه ديال المصابيح، نواحي مراكش، البعد على مراكش بواحد 40 كيلومتر. انتم اخوتي كتشوفوا، يعني الحمد لله والشكر لله، الله يكمل على العباد. هذه هي الفلاحه اخوتي اللي عندنا هنا في هذه المنطقه ديال المصابيح، لان واخوتي هاد البلاد عندنا قاصحه شويه. الا ما كان نيت الشتاء بزايد وكانت يعني الامطار بزايد، يعني صعيب باش تطلع الفلاحه هنايا. انتم اخوتي كما تشوفوا، الحمد لله والشكر لله، الفلاحه يعني عطات بواحد النباته جيده كما تشاهدوا، اللهم لك الحمد. انتم اخوتي كتشوفوا، اللهم بارك، والحمد لله. ربي اللي جاب هذا الخير غادي يجيب خير اخر، الحمد لله. الشتاء هي جايه في الطريق. اصعب ارض هي هذه اللي هنا يعني في هذه المنطقه ديال المصابيح. الا ما كان ديت الشتاء بزايد، يعني ما تيطلعش هنا الصيف، لانه خوتي المده ديال يعني واحد 30 سنه هذه، الحمد لله ما عمرنا شفنا هذا الخير كما تتشاهدوا. والحمد لله الا طلع الخير في الحوز، راه كاع المناطق الحمد لله كيصيفوا باذن الله. وإلا ما طلعش يعني الصيف في الحوز، المناطق تيكونوا شويه ناقصين، واللهم لك الحمد. واصعب بلاد هي هذه ديال المصابيح. الا ما كانش نيت الشتاء مزيان وكان الامطار بزايد، راه ما يمكنش تطلع الفلاحه. الحمد لله والشكر لله. انتم كما تشاهدون، النباته يعني عطات بواحد الانتاج يعني جيد، انتم كتشوفوا. وكنطلبوا من ربي تعالى يجيب الكمال ديالو. انتم اخوتي شوفوا باش نقربكم يعني لواحد البلاصه اللي فيها واحد النباته زوينه، يعني عطات الفلاحه، عطات واحد يعني واحد الانتاج مزيان. وكنطلبوا من ربي تعالى يرحمنا، يزيدنا خير في خير. خصنا غير حنا نكونوا زوينين وتنحبوا بعضياتنا وتنبغيو بعضياتنا ونديروا الخير، ويكونوا فينا الاخلاق ويكون فينا السلوك، والله يجعلنا كي الصوف شي ما يعقر شي. وربي تعالى خير كتير، راه ما غادي يخليناش. والسلام عليكم.